السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم اللي معايا في فيديو جديد، مرحبا بالناس الجداد ومرحبا حتى بالناس القدام اللي كيخليو لي التعليق ديالهم زوينين. المهم اللي اول مرة كيزور القناة ديالي ما تنساش انه يتشارك معايا ويفعل الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد ديالي. اليوم جيتكم فيديو اللي كيخص l'appareil ديال بنتي، غادي نهضر لكم عليها. المهم غادي نحاول انني نبدل ليها شي حاجة وغادي نشرح لكم شي حوايج بالنسبة للناس اللي ما عارفينش شحال من حاجة. المهم البنات، هذه هي l'appareil ديال بنتي اللي كندير ليها ديال السمع. المهم اللي اول مرة كيشوف الفيديو ديالي، بنتي راه فايت لي انني درت ليها عملية ديال زراعة القوقعة، ودابا كدير هاد l'appareil، هذه هي اللي كتخليها تسمع. واليوم جيت باش غادي نبدل فيها شي حوايج، يعني شي حاجة اللي قدامت وكيخصني نبدلها، بحال هاد ال tuyau هذا اللي كتشوفوا معايا راه ما بقاش كيلصق ليها، هو اللي كيزير ليها l'appareil مع الودن ديالها. يعني كدير على واحد المدة دابا ديال 3 شهور صافي ما بقاش كيدير ولا كيزلق. هذاك الشيء علاش حيدته وغادي نبدلو بهذا اللي كنركب فيه دابا. المهم هذا كانوا مخرجينو ليا نهار عطاوني ال matériel ديال l'appareil داكشي كامل، كانوا عطاوني هذاك، عطاوني جوج، هذا اللي كنت درت ليها دابا غير شوية ملي كيطلق هكا صافي، وهذا اللي درت ليها دابا. المهم هذا هو اللي بقى عندي دابا حاليا، غادي ندوموندي عليهم باش غادي يجيبوهم ليا. بعدا اول حاجة غادي نحيد هاد ال batterie اسيدي الثمن، حيت كيعطيو واقيلا غير ثلاثة فيهم شي 250 درهم. صافي. المهم كيف ما كتشوفوا هنا ركبت tuyau اللي درت جديد. اول حاجة بعدا غادي قبل ما نلصق ال tuyau غادي ندير ال batterie بان راني عاطينها. هذا هو ال chargeur اللي كندير فيه هذا كنت ال batterie ديالها يتشارجا. المهم عندي هنايا جوج باتريات، وهذا هو اللي كنت مركبة ليها دابا. وهذيك البلايص عندي فيها اربعة، يعني فين ما بغيتي صافي ديك الساعة ما كاينش مشكل، يعني كلهم بحال بحال، غير هما يعني الاحتياطات الا الله يحفظ شي حاجة شي واحد ما خدامش من هذوك الربعه شي واحد فيهم خسر، يعني تلقاي فين تشارجي في الجهة الاخرى. المهم هاد ال batterie هذا راني الاولاني اللي شد دابا في يدي غادي نركب راه خوا من la charge، والثاني كنت شارجيتو ليها الصباح. دابا ملي انا دخلتها للرول وليت كنستعملها جوج باتريات، كندير لها ال batterie الاول حتى كيتشارجا، غادي نحاول انني وال batterie الثاني كتكون مركبة، يعني فاش ملي كتصفى ليها كتسالي لها من la charge كتلقى ال batterie الاخر كتلقاها انا مشارجيه ليها، غير كنحيد وكنعاود نركب ليها. يعني ديك الساعة ما كنخليهاش تبقى بلا l'appareil، راكم عارفين يعني ما كتبقى تسمع حتى شي حاجة. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا كنركبوا كتكون شاعله بال chargeur على هاد الشكل، ملي كيكون كتشارجي يعني باقي خاوي كتكون شاعله هاد البوله بالليموني اللي حدا هذاك السام، راكم كتشوفوا معايا. والبوله اللي كتشعل حتى هذه بالجهة الاخرى كتكون شاعله، هذه شاعله بالخضر، يعني هنايا راه شاعله بالخضر صافي كنعرفوا راه كيعمر كتولي هذيك الليموني كتكون تولي شاعله حتى هي بالخضر، يعني كتولي بالخضر كنعاود حتى هي بالخضر صافي كنعرفوا راه تشارج. غير هو ان هنا كما كتشوفوا ان ال batterie عنده واحد المعنى كيفاش كيركب مايل، ضروري خصني انني نميل هكا ونديرو مايل وعاد كندورو صافي باش كيركب. عاوتاني ملي كنبغي نحيد ال batterie صافي كنعاود ندير نفس الطريقة. صافي هنايا غادي نخلي ال batterie اللي خاوي نديرو تشارجا، وغادي نركب l'appareil ال batterie اللي هو عامر. وحتى ال batterie البنات كيف ما كتشوفوا يعني كيركب في نفس الطريقة ديال ال batterie كيفاش كيركب في ال chargeur، حتى هو كيركب هنايا في l'appareil مايل حتى كياخذ البلاصة ديالو، كياخذ دوك السنينات كيتخشاو في المكان ديالهم، عاد كندور يعني غير بشوية على هذا الشكل، يعني باش هكا كتحافظوا عليه مزيان وما كيخسرش لكم ال batterie. ها نتوما كتشوفوا حتى ملي كنبغي نحيدو يعني كندور هكا باش يعني تحافظوا كنميلو شوية عاد كنهز ال batterie باش كيجيني ساهل في التحياد. انه يخسر لكم نتوما. هاد الطريقة هذه هي اللي كنستعمل. وعندي batterie واحد اخر ديال الحجرات، هذاك بصراحة ما كنستعملوش ليها حيت الحجرات يعني ما كيديوش ليها واحد المدة اللي هي طويلة، غير نهار في هذا الشيء يعني صغير يعني دغيا يعني دغيا كيتسالاو الحجرات، ما عرفتوش كيفاش كيعطيو واحد ال paquet فيها 6 الحجرات وال batterie كيركبوا فيه جوج، يعني المدة ديال 3 ايام بصراحة جاتني شي شوية قاصحة. هذاك الشيء علاش كنفضل انني ندير ليها ديال الضوء حاليا. حتى من بعد ان شاء الله ونعاود نزيد ليها شي batterie اخر ديال الضو باش يكون عندها هكا يعني ثلاثة، باش يعني نحفظوا لها شي حاجة، شي واحد فيهم خسر او لا شي حاجة يكون بعدا عندي واحد باش نبقى نديباني. صافي هنايا كما كتشوفوا ركبت ال batterie. دابا غادي نلصق هاد الجليده هادي على ال batterie على هاد الشكل. المهم انا هنايا شوية باقا حيت باقا جديدة قاصحة باش كتركب على ال batterie شوية، غير كتطلق ديك الجلدة يعني كتولي ساهله في الركوب. صافي كتركب على هاد الشكل، كنلصقها ليها على هاد الشكل هذا. صافي والاخرى راها كتركب يعني عادي، راكم عارفين في الشعر. وحتى هاد الجلدة هادي حتى هي عاد ركبتها ليها شي يومين دابا، كانت الاخرى اللي كانت قديمة كانت تقطعات، وركبت ليها هادي هي اللي كتحمي l'appareil يعني هكا من الماء ولا من شي حاجة. المهم يعني واخا ماشي شي حاجة، ولكن بعدا هي كتحافظ شوية عليها هكا، الا طاحت في التراب ليها او لا الا ترشا كشي ماء على غفلة، حيت ما خاصش نهائيا يقيسها الماء. صافي هذاك الشيء علاش يعني ضروري كنديرها ليها. صافي وهاد ال tuyau هذاك كيف ما كتشوفوا كركب على هاد الشكل. صافي حتى هكا باش ملي كندير ليها ودنها يعني كيبقى مزير ليها. كاينين شي وليدات اللي كيديروا معها الترويض اللي بصراحة ما كيكونش عندهم هاد ال tuyau هذا ما دايرينوش، ولكن مع بنتي يعني باقا صغيرة ودينتها باقا صغيرة يعني تتزلق ليها. هذاك الشيء علاش كنفضل انني ندير ليها هاد ال tuyau هذا باش كيحافظ ليها النيت على l'appareil وكي كتزير ليها على الودن ديالها هكا باش كنبقى مرتاحة عليها. صافي هنايا ملي كنبغي نشعلها كنجي لهاد البوطونه هادي التحتانيه اللي تحت من هذوك البيفان. صافي كنبقى باركه عليها غير واحد 5 ثواني هكا ما كاملاش، حتى كتولي تسني بالليموني كيف ما كتشوفوا معايا، كتولي تسني غير بشوية، يعني خاص l'appareil غير تركب في البلاصة ديالها، يعني غادي تولي تسني بالخضر. ملي كتركب مزيان في الشعر صافي كتولي تسني بالخضر، وملي كتسالى ليها la charge يعني ال batterie كيخوى كتولي تسني بالليموني بالزربه. صافي هنايا البنات غادي نركب معكم بعدا هاد الصابونه هادي في هاد l'appareil. هاد l'appareil هادي راه déjà انني دايرة فيها وحده، صراحة هادي سالات الصلاحية ديالها حيت المدة ديال 3 شهور صافي كتسالى. صافي هنايا انا ملي كنبغي دابا غادي نبدلها، غادي ندير وحده جديدة. ملي كنبغي نعقم l'appareil كنعقم من نهار لا ونهار كنحطها هنايا، كنحيد ليها ال batterie وكنحطها في هذيك البليصه اللي كتبان لكم خاوية بلا batterie، غير بهذاك الخيوطه وداك الشيء ديالها، ولكن ال batterie كنحيدو. صافي كنحطها على هاد الشكل وكنسد عليها هاد l'appareil هادي وكنبرونشيها في الضو. من بعد كنبرك على هذيك البوطونه اللي وريتكم حتى كتشعل بالخضر. صافي كتبقى الليلة كاملة حتى الصباح، عاد كنلقاها بانها طافية. صافي كنبدلها. هنايا كيف ما كتشوفوا دابا انا غادي نبدل معكم هاد الصابونه هادي. هادي كان هنايا كنت خديت 3 ب 2400 كنت خديتهم. دابا انا غادي نتسالاو ليا، بقات ليا غير هاد الوحدة هادي اللي غادي نركب دابا. صافي غادي حتى هما غادي نعيط على ود الصابونه باش يلاه ندوموندي عليها باش يلاه تجيني مع الوقيته ديال يعني يكونوا عندي. صافي كنحيد ليها هاد البلاستيكه هادي، هي شي شوية قاصحة يعني بصعوبة باش كتحيد. المهم كنحيدها ليها صافي وكنحطها على هاد الشكل. صافي وكتبقى المدة ديال 3 شهور. غير هو انا خاصني نحسب ليها حيت يعني ما كتبينش بانها راها تسالات او لا، يعني كتبقى كيف ما هي كيف ما كتشوفوها نتوما، يعني كيف ما هذه اللي انا شاده في يدي اللي سالات ليها الصلاحية كيف ما هذيك اللي حطيت هي، يعني غير كتوصل ديك الوقيته ديال كتسالي المدة ديال 3 شهور صافي، يعني ما كتبقاش تعطي داك المفعول ديالها. ويعني كيف ما قلت لكم حنا سبق ليا واحد السيدة قالت لي بان هذيك كتمص الرطوبة. بصراحة ما عرفتش واش كتمص حتى الرطوبة ولا. المهم هما النهار الاول نهار عطاوها لينا قالوا لي بان هذه الصابونه بانها كدار في هاد l'appareil هادي، وكنحطوا l'appareil باش كتمص ليها هذيك الغبرة وداك التراب اللي كيدخل في دوك البيفان اللي كيكونوا منين كتسمع هي. يعني قالت لنا الا ما عقمناهاش مثلا نهار ونهار لا، يقدر ديك الغبرة اللي كتدخل ديك الرقيقة تبقى تدخل في دوك البيفان وما يبقاش يعني كيوصلها واحد الصوت اللي هو واضح، يعني كيوليو هذوك البيفان مخنوقين. هذاك الشيء اش كنديرهم في هاد l'appareil هادي باش كتمص ديك الغبرة. المهم هادشي هما اللي نهار الاول قالوه لينا باش كتنقى من هذاك التراب من شحال من حاجة. صافي كيف ما قلت لكم كنديرها في هذيك l'appareil الليلة كاملة حتى الصباح، وكنحيدها وبلا batterie، ما كنديرش ال batterie، غير l'appareil بوحديتها. وصافي من بعد يعني كنركبها ليها، والحمد لله دابا راه كيف ما قلت لكم قبل، ملي كانت قبل ما كتعرفش كيفاش الا خوات لها مثلا من la charge ما كتعرفش تقول لي راها خوات ليا، كتخليها حتى كنجي انا كنلقاها كتسني ليها بالليموني بالزربه، صافي كنعرفها راها خوات وكنعاود نركب ليها. mais دابا الحمد لله ولات غير كطفى ليها كتجي عندي كتعلمني، كتقول لي ماما راها طفات ليا هكا، كتوريها لي كتقول لي انا ما بقاتش خدامه، صافي كنبدل ليها ال batterie. واحد السيدة البنات كانت صيفطت لي واحد التعليق بانها بغات دير لولدها زراعة القوقعة وعندها تخوف، فانا غنقول لك اختي الى كتشوفي هذا الفيديو ديالي نقول لك بانك ما عندك مناش تخافي. بصراحة هي كتكون شوية ديال الصعوبات في الاول، شوية ديال التخوف، حتى انا كنت خايفة بحالك، ولكن ملي كتشوفي واحد النتيجة وكتشوفي يعني ولدك ولا بنتك كتولي تهضر ولا كتولي تعيط عليها وكتجاوبك، يعني كيمشي كاع داك التخوف. حتى انا نهار دخلت بنتي العملية وبقات واحد المدة يعني شحال من ساعة هي في العملية تخلعت عليها بزاف، وحتى ملي داروا لها هكا ملي كانت كديري ليها الفاصمه وهذه كنت مخلوعه الا ما توليش تسمع ولا، وملي داروا ليها l'appareil عاوتاني كنت خايفة بزاف، ولكن الحمد لله ملي دابا وليت كنعيط ليها كتلاقيني، ولات كتبغي شي حاجة كتقول لي ماما بغيت ديك الحاجة، ماما بغيت الماء، ماما بغيت ناكل شي حاجة هكا، يعني ولات كتقولها ليا، كتقول تتسمينا هكا، يعني السميات اللي كيجيوها ساهلين هكا في العائلة كتسميهم. الحمد لله. واهم حاجة البنات بعدا هي انها ملي كتكون غاده مثلا شي بلاصة اولا خارجه كنعيط لها كتقول لي نعم وكتجي، كنعيط لها وكترجع من شي بلاصة، ماشي بحال نهار قبل يعني كنعيط ليها نضل نعيط والو، خاصني حتى تمشي حتى لعندها عاد كتسمعني. وكنكون وصلت معكم لاخر الفيديو. كنتمنى انكم تستافدوا معايا، تكونوا استفدتوا معايا من هذا الفيديو هذا، واللي عنده شي واحد من العائلة يوري هادشي اللي انايا تشاركت معكم اليوم. وكنقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو ما ينساش يخلي لي واحد like وخليوا لي واحد التعليق زويون بحالكم. واللي اول مرة كتزوروا القناة ديالي تشتركوا معايا وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. وكنقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.